ملخص كتاب العادات السبع للناس الأكثر فعالية لستيفن كوفي. يحتوي كتاب العادات السبع للناس الأكثر فاعلية لستيفن كوفي على 7 مبادئ أساسية تتضمن أفكارا وروى يشترك فيها الكثير من البشر الأكثر نجاحا ديناميكية ونشاطا في مجال الأعمال. وعندما يقوم الشخص الراغب في النجاح بتطبيق تلك المبادئ السبعة فإنه سوف يتحقق له النجاح. وتتلخص تلك المبادئ السبعة وهي: العادة الأول: ولا يترك الظروف أو الأحداث أو الملابسات المحيطة به هي التي تحدد له متى يبدأ، بل ينبغي أن يكون سيد قراره، وأن يكون صانعا للفرص بنفسه، وأن يكون متملكا زمام المبادرة والمبادئة. العادة الثاني التي ينبغي تطبيقها للوصول إلى النجاح وهي أن يبدأ الشخص وعينه وذهنه على النهاية وتحقيق الهدف، ولا ينظر تحت قدميه فقط. وإن يظل الفرد يتخيل ما الذي سيتركه خلفة بعد وفاته وسيتذكره الناس به، وبذلك تكون رؤية الشخص أكثر اتساعًا. العادة الثالثة: ترتيب الأولويات شيء هام من أجل تحقيق النجاحات في الحياة. فلا بد من التخطيط والتنظيم والبدء بالأهم وتقديمه على المهم، وذلك لتلاشي التداخل والفوضى، فالفوضى هي عدو النجاح. وإن كان وقت الشخص أو مجهوده لا يسعفانه على تحقيق كافة إنجازاته فلجأ إلى طريقه الإنابة والتوكيل في بعض الأعمال لدى أشخاص يجيدون العمل ويخلصون فيه. العادة الرابعة من عادات الأشخاص الناجحين والأكثر فاعلية فتتلخص في ضرورة العمل مع الآخرين، والإيمان بمبدأ المشاركة الفاعلة، للوصول إلى المنفعة المتبادلة، وذلك بهدف تخفيض حدى الصراعات بينك وبين الآخرين للتفرغ للإنجاز. العادة الخامسة متمثلة في ضرورة التفاهم المتبادل، وأن يبدأ الشخص بنفسه، فلا بد أن يبذل جهدا لفهم الآخرين قبل أن ينتظر منهم تفهمه، وذلك بهدف فتح قنوات اتصال ناجحة مع الآخرين. العادة السادسة فتتمثل في مبدأ التعاون الخلاق والعمل ضمن فريق وطاقم عمل، وترك التحيز للنفس والأنانية والفردية، فلا بد من اتخاذ القرارات بعد مشورة جماعية وعدم الانفراد بالقرارات. العادة الأخيرة من عادات الأشخاص الأكثر نجاحًا فهي ما يطلق عليه شحذ المنشار أو شحذ الذهن، وقد اهتم كوفي بهذا الجانب كثيرًا لما له من دور كبير من خلال الأنشطة الترفيهية المختلفة في إعادة العقل والذهن إلى توازنهما.